السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ وياكم تمر، قناة راكي جيمر. طبعا يا شباب، رجعنا في مقطع جديد من لعبة ماينكرافت بالقناة. وطبعا هاي الحلقة اعتقد الحلقة الثالثة او الرابعة، والله بعد الله يعلم. طبعا بالحلقة قبل هالحلقة قلت لكم كتبوا بالتعليقات عود شيبني وما ادري شنو. واحد نزل كتب لي بالتعليقات، قال لي ابني جامع، ابني جامع ذكرته، قال لي ابني جامع. طبعا بنيت الجامع، بس قبل لا نبني الجامع راح اشوفكم التعديلات عن المزرعة والحظيرة. بس راح بس ابدل مال الشاشة، لحظة. okay، طبعا سويت هذا الطريق هم من هناك جبته، من هناك جبته، والله حلو، يعني يعطي حلاوة للمنطقة. طبعا هنا المزرعة صورت ولقيت البرنامج مقطوع، فيعني كملت المزرعة هيك، بس هذا دائما ما اسويها بحلقتين. طبعا ما خليت كل شيء بهذا السطر، سطرين، وهنا بس اخلي وحده هنا، اخلي وحده هنا. اصلا كلهن يطوفن، كلهن يقومزن، يعني ما ادري ليش، ما اعرف. بس راح نطلع نروح سد الباب، نروح نشوفكم حظيرة الحيوانات. شو نمشي على الطريق يطلع ذاك الشيء. هسه عندنا هنا، والله شوفوا البيض ذابته، كم تطلع، كم تطلع، كم تطلع، حلو. شوفوا البيض ذابته، شوفوا البيض ذابته. يلا كون على حظكم، يلا كتكوت، والله لا كتكوت، والله ماكو حظ. طبعا ذولاك ماخذين سرعة على الباب، فاطلعوا سدها، حلو. هنا عندنا البقر، هنا بقر بهذيك الحلقة كانوا 6 اعتقد، هسه كثرت يمكن اكثر. هسه الخرفان بهذيك الحلقة كانوا 5، انا حاسبهم، فهسه صاروا اكثر. الخنازير فوق صار اكثر شيء الخنازير. هل ناخذ الجزر؟ والله نسيت ازرع الجزر، بس زين عندي هقد. ناخذ 10 من هنا و10 من هنا، ناخذ 10، اكثر من 10 عندي هنا بقر. الصراحة شوف خنازير، شوف الخنازير، شوف الخنازير، والله حشد كان ضربته، والله كل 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 هم ضربته كل كملت كملت. يلا هاي بعد براحتكم انتو. ناخذ ال XP، اخذنا ال XP. تعالوا انتو، شوف شوف الهدة، شوف هناك همين. تعال food، روح food، ضربته، روح food، روح food، food، feed، food، نفس الشيء. يلا كم واحد؟ يلا طلعانك عنه صعدت، لا بس واحد، حرام علي. اوه اثنين، حلو كافي. انتو اخذت 9، 9 فوق شو اسمه food، food، ضربته. طبعا كل ما اعطي food اضرب، هي نقرته، food، food، بعد بعد بعد، من هو واكل؟ من هو واكل؟ تعال زعطوط، ما يصير اعطيك زعطوط. من هنا، من هنا هاك food، من هنا واحد، هاي هذا food، طيب food. يلا هاي بعد نرجعهن. طبعا هذين غراض من ال caving. لقيت من جالس اعد بصندوق، يعني سويت منها ادوات وكان عندي هذا كله سهل. شو اسمه، حولته easy وقتلتني عنكبوت واحد قبل. يعني هو هنا الجامع، هنا، بس ما اريد اطلعه حتى يصير لقطة حلوة لما اشوفك اياه. فندخل البيت، ندخل البيت اصلا. شو اسمه، طبعا احلى شيء لقيت 3 diamond، يعني الشباب فد شيء خرافي. طبعا يعني صار قليل بس نشعل. طبعا فد شيء خرافي، يعني ويا ما نزلت لك 12 gold ب 33 iron وسويت هذين منهن، يعني اعتقد بال 40 iron او 50 iron، الله يعلم. صفطهن بكويت هاي، وسويت همين bow، عندي بصندوق 16، بس 16 وحدة، يعني ويا ال skeleton قتلت. ناخذهن هذا الخشب. طبعا ان شاء الله بالحلقة الجاية راح ابني لكم شيء، يعني راح اظهر عنه، راح ابني لكم علم العراق، يعني مثل مصطفى جيم اوفر متابعه. طبعا انا اقوى واحد متابع مصطفى جيم اوفر. اموت عليه، يعني مقاطعه كلش حلوه، احلى شيء سيرفره. طبعا هسه راح نشوف، اخذت خشبه، رجع خشبه. هسه راح اشوفكم الجامع. الله يقول يا الله، وهذا هو الجامع. حلو، طبعا جامع بسيط، بس احلى شيء المنارة. المنارة طبعا تعبت بيها، يعني تعبت، متت بيها متت، يعني كل ساعة اوقع وارجع ابني، اوقع والديار تكمل وما ادري شنو. صارت من قبل لا اصور خليت دروج، يعني كان عندي هواي دروج، خليت سويت هواي درج، خليته ها من هنا، خليت جام بس من قدام. طبعا فد شيء بسيط الجامع، لان ما عندي فكرة عن هيك جوامع، اول مرة ادري جامع من ماينكرافت، سلسلة ماينكرافت. طبعا اكثر شيء تعب مثل ما قلت لكم هو المنارة، يعني كل ساعة اصعد وانزل، اصعد وانزل. طبعا هسه اشوفكم الجامع من جوا. هنا خليت زهور، وصلته بخط مال مشي يعني. بس نطب الجامع، يقول يا الله. شوف، يعني خليت ما اخذت بيه موارد القاع، يعني dirt وخشب الابيض. طبعا خشب ابيض هي تمشي هيك كبر، قبل يطلع لك غابة مال خشب الابيض فقط، يعني ما اكل بيها، بس خشب ابيض. هنا انا والله سويت قاعدة بالركن، يعني هيجي هنا قاعد الشيخ. السلام عليكم. انا قاعد عادية. هنا أنا الكتب، طبعا هاي يقول منين جبت الكتب؟ طبعا عندي اسالكم، عندي قصب، ما ادري شو يسمونه، قصب السكر، عندي هواي منه على حافة النهر، ما ادري وين النهر، في من هنا النهر، لا لا، من هناك النهر، من هناك النهر. هسه اشوفكم حتى انا حصت وياكم، اوصل وارجع لكم، شوي بعيد من هناك باقي يا شباب. طبعا هاي هنا يعني هو سويت، هسه حصت وياكم، لان كان اكو بس ثلاثة، كان هنا بس ثلاثة، حصدته كله وياكم. طبعا بس ليش بس اثنين فوق حتى يرجع يزرع براحته، ما تعرفون هاي الشغلة، ما ادري ليش قلت هاي. هسه نفلش. طبعا شباب مشكورين مشكورين على الدعم، ما قصرتوا علي وياي. طبعا يعني وصلتوا الفيديو الاول عندي بالقناة 67 مشاهدة وثلاث لايكات، والفيديو الرابع بالقناة وصلتوه، يعني احلى شيء وصلتوه 8 لايكات. والله يا شباب متعجب متعجب، يعني ليش افكر بهاي اللحظة 8 لايكات وصلت. ان شاء الله توصلون هذا المقطع 8 لايكات، يعني ادعموني، يعني شنو الدعم، ادعموني وانا ازيد كل مقاطع، شلون اخذ وعطاء مع بالك السلسلة غذائية بالعيون. وهذا هو قصب السكر، وان شاء الله بالحلقة هسه اوصل وارجع لكم. بس اوصل البيت وارجع لكم، والله هذا البيت. ان شاء الله بالحلقة الجاية ابني لكم على العراق، بس ما اعرف يعني يا مكان، عندي اماكن هواية يمكن ابني هنا، ما اعرف. فيلا يا شباب اللي هنا وصلنا لنهاية المقطع، اتمنى عجبتكم المقطع، لا تنسون الدعم، ال like والاشتراك. كان معكم تمار، والسلام عليكم.